أهلا بيكم متابعينا الكرام والأعزاء. لو انتم محبين متابعة أخبار النجوم الحصرية لا تنسوا دعمونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس واختيار الكل يصلكم كل جديد. جنات تحتفل بعيد ميلاد ابنتها وأهدتها أغنية خاصة. احتفلت المطربة جنات بعيد ميلاد ابنتها جنات، وهذا الاحتفال كان الاحتفال الرابع، وأهدت جنات ابنتها أغنية خاصة بمناسبة عيد ميلادها تقول فيها: عليها حضور زي الملكات، جنات دي في حتة لوحديها، وأنا قلت له إن أنا بنحاز ليها، فده رأيي ورأي الناس فيها، وأكيد ما فيهوش أي مجاملات. وزينت جنات المكان بأشكال أميرات فيلم فروزن، وظهرت مع زوجها يحملان ابنتهما ويغنيان لها. وكانت جنات أصدرت بيانا ترد فيه على اتهامها بسرقة أغنية التفاح والفراولة، مشيرة أنها ستتخذ كافة الإجراءات القانونية ضد من اتهمها بالسرقة. وجاء نص البيان كالتالي: تعرضت أغنية التفاح والفراولة للفنانة جنات لحملة تشويش وابتزاز، وأغلقت الأغنية على قناتها الرسمية على اليوتيوب بناء على شكوى كيدية تحمل في طياتها الحقد والكراهية والابتزاز من المدعي، والذي ادعى بالكذب والافتراء بأن الأغنية الخاصة بالفنانة جنات التفاح والفراولة متطابقة مع لحن أغنية. أضافت الفنانة جنات قائلة في بيانها: أبلغ المدعي إدارة اليوتيوب بهذا المضمون، وتم إيقاف الأغنية لمدة تجاوزت 10 أيام، إلى أن ثبت لدى إدارة اليوتيوب عدم وجود تطابق أو تشابه بين الأغنيتين. وفي صباح اليوم 18 مارس أعادت إدارة اليوتيوب الأغنية على قناة الفنانة جنات. واختتم البيان: أثر هذا اتخذت الفنانة جميع الإجراءات القانونية نحو المدعي محمود المنسي، طالب التعويض لكي يتحمل ما أصاب الفنانة جنات من ضرر مادي وأدبي ومعنوي نتيجة لبلاغه الكيدي، والذي تسبب في إيقاف الأغنية لمدة تجاوزت 10 أيام، وما نتج عن هذا الإيقاف من أضرار جسيمة ومادية ومعنوية. وإذا عجبكم الفيديو ياريت ما تنسوا تدعمونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس واختيار الكل يصلكم كل جديد.